سبيس هو الاسم الروماني لمدينة قليبيا، مسكلياني هو الاسم الروماني كذلك لحاج الدعيون، معتمدية حاج الدعيون بالوسط، سيد البحر ضريح ولي صالح ومقهى على شاطئ البحر في قليبيا. في هذا الليل الصاعد من أسبيسا، تغمس في الأموال يديك وترفع أدعية لا شأن لحزن البحر بها. أو كنت تحن لمسكليانك حيث الليل نهار ينزف بين شقوق الصخر، وحيث الشوق ربيع آخر ينبض في ذاكرة الأجداد ويرقص في ذاكرتي، لكأنك كنت تحن وحيدا تستمطر غيمتك العزباء، وتسمع في سريان الماء أنين الرملة في الصحراء، وتخوض في أزمنة مظلمة لا بدء لها لا آخر. سيفيق الفجر الناعس بعد قليل، سيؤوب البحارة من بستان الله الأزرق، ترتاح الموجة في ذاكرة الرمل فيحرسها النسيان، وأنت هنا ينهض صدر ويقضي العمر يفتش عن قاطفه، يتأمل شيخ في السبعين إطار الصورة، يستدرج آهته العمياء بعيدا عن عين حفيدته، ويسبح كل الفجر وأنت هنا تحرس أم حلم صغيرتها، وتشيع بالدعوات خطاها وهي تهم برسم الحرف الأول، يورق طفل آخر في بغداد وفي بيروت، ويكبر في آنية الصمت فيقطفه الحرمان، وأنت هنا ويفيض العالم بالبركات وباللعنات، وأنت هنا في حضرة سيدك البحري قريح الجفن كليل القدمين ومكدود الروح، عبثا تستنبت أدعية لا سقف لها وتحاول في أفق مجروح. غربة خلف شباك دمعتها كنت أبصرته خائفا وحزينا كطفل عصي يروضه الأهل بالغول والجن والدندنة، ربما كان ذاك الغريب أنا. مصافحة. أصافح فيك أنامل عشاقك واحدا واحدا، لا تزيحي يديك سريعا، إذا هناك حبيب جديد أنا لم أسلم عليه. إطار. داخل المسرح البلدي رأيت المقاعد شاحبة وهزالا كثيفا على الجدران، ربما فاض عن حده الوجد، أو ربما انحدرت زفرة ومحت في شقوق المكان، ربما منذ أن هبط الليل وانسلخ العاشقان. الأمطار مثلما تمطر الآن تمطر، مثلما تمطر الآن تمطر، ينساب ماؤك في مائها، نهر شوقك يرحل في أرض أسمائها، والظلام الذي كدت تجعله معطفا ليس إلا انحدارك من شمع لألائها. أين أمضي إذن وأنا كلما عبرت غيمة أمطرت غيمة
في سماء أضلعي. كلما قلت بيتا تضاءل حتى تناهى نوايا كلام إلى مسمعي.